السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم فكرة جديدة لعمل شال مستطيل أو كوفية سهلة وبسيطة لكن جميلة جدا في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين هنشتغل بخيط صوف مائل للسميك شوية مع إبرة رقم 4 ملم. فكرتنا بتقوم على مجموعة من الشرايط، ممكن تشتغليها بلون واحد، ممكن تشتغليها بمجموعة ألوان، ممكن تشتغليها بخيوط شمجة. كل الشريط الأول بتشغليه، هو بيكون على شكل الوردات، بتشغليه بالكامل زي ما هنشوف دلوقتي مع بعض. وبقية الشرايط أو الشرائط بتبتدي كل شريط تشغليه، وانت بتشغليه في المرحلة التانية منه بتبتدي تشبكي في الشريط اللي قبله، وهكذا. لو هتشغلي كوفية بتبتدي تشتغلي بالطريقة اللي هنشغلها مع بعض دلوقتي لغاية ما توصلي لطول الكوفية بالكامل، يعني كل خط منهم بتشغليه لطول الكوفية بالكامل. طيب لو يرندا بنشغل شال مستطيل بتشغلي لغاية ما توصلي لعرض الشال بالكامل. فكل الشرايط بتكون بنفس الطريقة. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي اسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي اكون 3 سلسلة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف خيط واخرج منها 1 2 3. هسيب السلسلتين وابتدي اروح للسلسلة رقم 3 اللي هي طبعا الاولى بالنسبة لي، واشتغل عمود بلفة واحدة. يكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرة. بيكون كده معانا حلقتين، الاساسية واللفة اللي لفيناها. هروح في الحلقة الخلفية الباك لوب من السلسلة رقم 1، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بس طبعا نسحبهم كويس. اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منه. محتاجة ان انا اشتغل على حرف الفي للعمود اللي انا اشتغلته، هرتفع 3 سلسلة 1 2 والف شغلي الناحية التانية علشان اقدر ادخل تحت حرف الفي دوت. طيب في المرحلة التانية انا بكون مرحلتين. المرحلة الاولى بتكون عندي عمود بلفة، المرحلة اللي بعديها بتكون عندي كلاستر مكونة من 2 عمود ب2 لفة. طيب ازاي بنشتغلها؟ بطريقة سهلة طبعا وبسيطة. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عندي طبعا احنا اشتغلنا كام سلسلة؟ 1 2، احنا عايزين 3 سلاسل. هبتدي الف الخيط على الابرة مرتين، 1 2. انا اصبح كده معايا حلقة اساسية ولفيت لفتين. هدخل بقى الفراغ فوق حرف الفي للعمود اللي اشتغلته، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، الف الخيط واخرج من 2، واخلي اخر حلقة معايا على الابرة. تاني عمود، بلف الخيط مرتين وادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معانا كده الف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين مرتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. تمام يا بنات؟ اصبح معايا كده الحلقه الاساسيه والحلقتين اللي هي طبعا بتوع 2 عمود ب2 لفه اللي اشتغلتهم لغايه نصهم. هلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات دول مره واحده زي ما احنا شايفين. لو حابين تزودوا عمود كمان مفيش اي مشكله. ابتدي ارتفع 1 2 3 سلسله. احنا قلنا ان احنا الخط الاول او المرحله الاولى بتتكون من مرحلتين، مره بشتغل عمود بلفه، مره بشتغل كلاستر مكونه من 2 عمود ب2 لفه. طيب هنا يبقى احنا هنا فاضلنا ايه؟ عمود بلفه واحده. 3 سلسله، 1 2 3، والف شغل الناحيه التانية، والمره دي هتكون كلاستر مكونه من 2 عمود ب2 لفه. 1 2. 3 حلقات هلف خيط واخرج منه. لازم اخر حاجة تكون عندك ايه؟ لازم اخر حاجة تكون عندك غرزة كلاستر، يعني مرة عمود مرة كلاستر، مرة عمود مرة كلاستر. تعالوا نكون 1 2 3 سلسلة ونلف شغل نكون عمود. 1 2 3 سلسلة ونلف الشغل ونكون كلاستر من عمودين ب2 لف. 1 2. بفضل بقى زي ما قلنا مع بعض. اول حاجة لازم تحدديها هو اذا كنت بتشتغلي كوفية بتشتغلي الخط دوت لغاية ما توصلي لطول الكوفية. لو تشتغلي شال مستطيل هتشتغلي العرض كله بتاع الشال، يعني بتشتغلي الخط ده لغاية ما توصلي لعرض الشال اللي انتي بتكونيه. طيب في المرحلة دي هبتدي ارتفع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، على اعتبار طبعا ان انا وصلت للطول اللي انا عاوزاه. هسيب اول مكان هو عندي بيكون ايه؟ غرزة الكلاستر، بسيبها مش هشتغل فيها. وهبتدي اروح فوق السلاسل اللي هي طبعا بتاعة العمود بلفة،
وابتدي اشتغل 2 كلاستر مكونين من 3 عمود ب2 لفة ما بينهم 6 سلاسل. يعني كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة كده. واحد، اول عمود اهو، تاني عمود، تالت عمود في الغرزة الاولى. معانا 4 حلقات، حلقة اساسية و3 حلقات. ال3 اعمدة اللي اشتغلناهم لغاية اخر حلقة فيهم سيبناها وما خدناهاش. هلف الخيط واخرج من ال4 حلقات زي ما احنا شايفين. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وارجع تاني غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفتين في نفس الفراغ. 1 2 3. معاكي 4 حلقات. اسحبي الخيط واخرجي من ال4 مرة واحدة. طيب انا هنا مفروض ان انا هروح اشتغل في الفراغ، هسيب فراغ واشتغل في فراغ، هسيب فراغ واشتغل في فراغ. تمام يا بنات؟ طيب انا عشان اسيب الفراغ دوت هيكون عندي فوق غرزة الكلاستر هاخد سلسلة مسافة بالشكل ده، والسلسلة اللي اخدتها مسافة هسيب تحتها الفراغ ده، وارجع تاني اكون في الفراغ اللي بعده كلاستر، سلسل 6 سلاسل كلاستر كده. 1، وكل كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة. 2 3. 4 حلقات على الإبرة أخرج منهم. 1 2 3 4 5 6. كمان كلاستر. 1 2 3. خلصنا غرزة الكلاستر. المرة دي بقى أنا هنا في نهاية الشغل. في نهاية الشغل أنا هعمل إيه يا بنات دلوقتي؟ زي ما احنا شايفين هبتدي اروح اخد سلسلة واحدة بس. احنا قلنا ان احنا بنسيب فراغ ونشتغل في فراغ، سبت ده. هروح اشتغل فوق اخر فراغ عندي 2 كلاستر ما بينهم 6 سلاسل كده. 1 2 3. اسحب الخيط من 4 حلقات، 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. ارجع تاني في نفس الفراغ هو بشتغل كمان كلاستر. 1 2 3. اخرج. طيب انا هنا في المرحلة دي خلاص مفروض ان انا خلصت المكان دوت. هشتغل 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. وكمان مرة في نفس الفراغ هبتدي اشتغل، بس فين بقى يا بنات؟ شايفين بقى انا عندي هنا المكان اللي كان عندي بداية الغرزة خالص اهو ده، هبتدي اشتغل فيه غرزة كلاستر كمان مكونة من عمود 3 عمود ب2 لفة زيهم زي ايه بقية الكلاسترات كلها. 1 2. هتكون كده في قمة الشريط عندي. 3 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. اجي هنا بقى اشتغل على العرض 2 كلاستر ما بينهم 6 سلسلة. 1 2 3. اخرج من الحلقات الاربعة. 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. تاني كلاستر في نفس المكان. يبقى دي عندي هتكون قمة الشريط عندي. 2 3. اخرج من الاربع حلقات في المرحله دي بقى. بصوا يا بنات ده المكان عندي اهو كده اتكونت الزهره. شايفين الوردات اهي كده؟ ده اول شريط عندي. طيب في المكان ده انا هنا كنت بسيب ايه؟ سلسله. هاخد السلسله واسيب الفراغ ده واروح هنا في الفراغ ده اشتغل كلاستر 6 سلاسل كلاستر. اخد سلسله فوق المكان ده، وهنا بشتغل في نفس المكان كلاستر 6 سلاسل كلاستر، وبعد كده 6 سلاسل وارجع لكم تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية الشريط بقى بعد ما خلصنا اخر زهرة بالشكل ده هبتدي ارتفع 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. وهروح فين بقى؟ هروح فوق غرزة الكلاستر الاخيرة اهي
وابتدي فوقيها اقفل بغرزة منزلقة. كده بتكون نهاية الخط عندي. زي ما احنا شايفين هي بتكون عبارة عن وردات او زهرات بالشكل ده. ده كل شريط بنعمله لغاية ما نوصل ايه للارتفاع اللي احنا حابينه. في النهاية بسحب الخيط وبسيب حوالي بس 10 سنتي او 15 سنتي في الخيط، بحيث ان انا طبعا يسمح لي ان انا بعد كده بإبرة التنظيف اسحب الخيط وابتدي انضفه داخل الشغل. ابتدي تاني بقى نفس الارتفاع او نفس الطول اللي انا اشتغلته او نفس العدد اللي انا اشتغلته، هبتدي بقية الشرايط بكونها من بنفس الشكل. بارتفاع 3 سلسلة، 1 2 3، وابتدي اشتغل عمود بلفة في اول سلسلة. يعني ببتدي اكون المرحلة الاولى اللي هي بتكون الخط ايه الداخلي اللي احنا كوناه. تاني مرة 1 2 3، وبلف شغل الناحية التانية، واتنين عمود باتنين لفة كده. 1 بكون بيهم غرزة كلاستر، يعني بشتغل العمود لغاية اخر حلقة ما بسحبهاش. معاكي 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم. بكمل بقى كمان مرتين، يعني مرة عمود مرة كلاستر، مرة عمود مرة كلاستر، بنفس العدد اللي انا اشتغلته. وبعد كده بنكمل مع بعض طريقة التشبيك. في نهاية الخط بتاعي بعد ما خلصت اخر غرزة كلاستر هبتدي ارتفع 1 2 3. انا كنت برتفع 6 سلسلة، لكن طالما هبتدي اشبك في خطوط تانية برتفع 3 سلسلة. عندي هنا السلاسل دي، ابتدي بقى اجيب الشغل خيطك لفوق. هبتدي اعد السلاسل عندي 1 2 رقم 3. هبتدي ادخل من تحتها، اخد بس حلقتين منها واسحب الخيط واخرج. بسم الله الرحمن الرحيم. منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده شبكت خلاص. هبتدي اكمل الثلاث سلاسل الباقيين، 1 2 3. واروح فين يا بنات بقى؟ احنا كنا بنسيب المكان الاول ونروح للمكان اللي بعده اللي هو عند العمود، ونبتدي نشتغل كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة كده. 1 2 3. خلصنا نخرج من الحلقات الأربعة. كنت برتفع 6 سلسلة، هاخد 3 1 2 3. هروح للخط التاني اللي عندي هنا في السلاسل الستة. ممكن أعد 1 2 3 وفي رقم 3 أدخل، أو ممكن من تحت السلاسل كلها أسحب الخيط وأخرج كمان من السلسلة اللي عندي بغرزة منزلقة. 1 2 3 سلسلة، وبكده بكون كملت ال6 سلسلة بتوعي. وابتدي تاني في نفس الفراغ هو اكون الكلاستر التانية عندي مكونة من 3 عمود ب2 لفة. 1 2 3. 4 حلقات هلف الخيط واخرج منه. هنا عندي المكان ده كنت باخد فيه سلسلة، هاخدها زي ما هي وهسيب الفراغ ده، وابتدي اروح للفراغ اللي بعده اشتغل كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة. بناخد 6 سلسلة، هناخد منهم 3 في الاول، 1 2 3، وهروح للزهرة اللي بعدها مكان ال6 سلاسل. من تحت ال6 سلاسل هبتدي اسحب الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الابرة، واخد 3 سلسلة كمان، وابتدي الف الخيط مرتين واروح لنفس الفراغ هو كون الكلاستر التانية بتاعتي. 1 2 3. باخد عندي هنا كام سلسلة؟ باخد 6 سلسلة. لا، هنا سلسلة واحدة عفوا. بسيب الفراغ ده واروح اشتغل اول كلاستر من المكان الاخير. 1 2 3. اقفل الكلاستر. 1 2 3. هنا عندي الفراغ اللي فيه 6 سلسلة المقابل ليا. من تحت بسحب غرزة منزلقة وارجع اكمل 1 2 3 سلسلة، بحيث ان ال6 عندي هنا يكونوا كاملين. ارجع في نفس الفراغ اكون كلاستر تانية.
1 2 3. اقفلها في المكان ده. كنت باخد كام سلسلة؟ كنت باخد 6. هاخد 1 2 3 وهيقابلني الست سلاسل اللي كنت طبعا هنا في البداية 1 2 في رقم 3. هنا انا مش هسحب من تحت السلاسل على طول علشان خاطر انا عايزة اثبت في مكان معين. هسحب بمنزلقة من الغرزة رقم 3 وارجع اخد 3 كمان. 1 2 3 وفي رأس المكان عندي ببتدي اشتغل اهو، او بشتغل في نفس الفراغ هو بس من فوق كده. ابتدي اشتغل الكلاستر اللي من فوق 1 2 3. اقفلها كده خلاص. هاخد بقى 6 سلسلة. انا هنا مش بشبك في حاجة، انا بكمل بقى الشريطة بتاعتي دي. 1 2 3 4 5 6 وابتدي اروح للجهة التانية. بصوا بقى هنا عندي الشرايط بعد ما بتبتدي تشتغلي كل الشرايط وتشبكي في بعضها. بصوا عندي الخط الاول اهو والخط التاني هبتدي بقى اكمله بنفس الطريقة اللي انا رجعت بيها من هنا، وبفضل اكمل. الشرايط بتاعتي بتكون طبعا زي ما احنا شايفينها. ممكن تكون الزهرات هتجيبيها بالطول او بالعرض زي ما انت حابة. بتشتغلي بقى الطول او العرض في الاول، انت اللي بتحددي ده مع نفسك من البداية. ابتدي اكمل، ارجع تاني لنفس الفراغ واشتغل 2 كلاستر ما بينهم 6 سلاسل. 1 2 3 واخرج. 1 2 3 4 5 6 وارجع تاني اكون بقى غرزة الكلاستر بتاعتي. وبكمل بنفس الطريقة ان بكون بعد ما بكون كلاستر باخد سلسلة واحدة في المكان ده وارجع 2 كلاستر ما بينهم 6 سلسلة. سلسلة مسافة 2 كلاستر ما بينهم 6 سلسلة وارجع اخد 6 سلسلة وبقفل هنا بغرزة منزلقة. واقرر تاني ان انا ابتدي اشتغل خط كمان واشبكه بنفس الطريقة اللي احنا شفناها مع بعض دلوقتي لغاية ما بوصل لنهاية الشال او نهاية الكوفية. مش هطول عليكم كده، نكون وصلنا لنهاية فكرتنا النهاردة. فكرة سهلة وبسيطة وبتدينا شكل حلو جدا وجميل. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم كمان تنول اعجابكم. فضل ليس امرا. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.